السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كيف دايرين مع الاحوال؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد اختي وروتين جديد. مرحبا بكم، الف مرحبا في قناة روتينات وافكار. مرحبا بك اختي والف مرحبا. اليوم يا اختي هذا النهار ديال الجمعه، تغدينا اللي قسم الله، وجيت نشارك معاك الروتين ديال نص نهار التالي ماشي الاول. هنايا اختي كما كتشوفي العزبة ديالي هي هذه كبيبره. بنتي عندي جوج، عندي وحده صغيرة وحده كبيره. هذه هي الكبيبره غادا تقرا دابا، 3 غادا تقرا ان شاء الله. والبنات ضربتها بواحد النعسه، نعاس تخمرت. وفاش كان غادي راجلي يجيب بنتي مع 5 فيقني وفقت باش نطيب لها ما تاكل. راكم عارفين الطعام ما كيشدش الجوع، وهي تبارك الله ما كتجلسش تاكل في خطره، كتبقى تاكل شوية هاك وشوية هاك، يعني ما كتجلسش تفيني الماكله، خصها كل ساعة تاكل. صافي، فاش كانت غادا دات غير خبيز فيه الشكلاط، يعني ماشي شي ماكله. صافي انا درت كويس داتاي، درت الكاشير والبيض، المهم كسكروط عادي اختي انا شاركته معاك. هي كتبغي هذا اللي كيدار في الحليب، انا كتلف لي سميتو، والله الا كتلف لي سميتو، كنشريه لها، كتبغي هي بزاف. او صافي اختي هادشي اللي كاين، هذا هو كاسكروط ديالي. ايوا البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ عرفتي البنات راني دايرة عكوزه وعروسه بجوج. يا لاله عكوزتي ما كايناش، هانتوما كما قلت لكم درت لها غير في الكاسرونه، عكزت نهبط نجيب الزلافه. والله الا كنشارك معكم داكشي عادي اللي كاين، كنشاركو معكم وكنقولوا لكم، والله ما كنزوق. عكزت نهبط اختي نجيب الزلايف من التحت، قلت غندير لهم هنا في الكاسرونه. بغات البنية الصغيرة تاكل نقسم لها شي طبسيل، ما بغاتش هو هذاك. المهم ما بغاتش الصغيرة، هي الكبيرة تبارك الله هي اللي كلات هذاك الشيء. صافي كما قلت لكم البنات دايرة العكوزه والعروسه، والله الا مقابله لتحت ومقابله الفوق، وكنحاول واحد نعطيه خاطرو باش حتى واحد ما يقول لا يا ماما امي ما كايناش، ولا هذه هي مرت خويا مقصرة في جهدنا، ولا ما مهلياش فينا، ولا هذه. كنحاول نرضيهم، كنحاول ندير لهم خاطرهم، ندير لهم داكشي اللي كيبغيو باش ما يتزيروش وما يقنطوش حيت عكوزتي ما كايناش. وبصراحة الله حيت عكوزتي ما كايناش انا براسي قنطانه، ماشي غير هما، ماشي غير لوسي ولوسي. والله الا انا براسي قنطانه، بناتي قنطانين، بناتي ما كيبغيوش ينعسوا لي بالليل، كيقولك فينا هي امي، عيطينا لامي. مصبراهم غير بهذيك راها مشات تسخر. كتقول لي بنتي الصغيرة واش مالها غتبات في الحانوت، واش امي غتنعس في الحانوت؟ وما كون نقول لها راه مشات للجبل على الزيتون، وهي كتبغي الجبل. عندي ديك البنية كبيرة هي كتموت على الجبل، غير تشوف ما غادا الجبل خصها تمشي، صافي ما غتسكتليش من البكا. ايوا صافي البنات ما بغيت نقول لهم والو، كنقول لهم غادا غير تسخر. هنا البنات الفيديو راه شارح راسو. هنايا ما نقول لكمش واحد المرح عندي كي كان مع كيجلسوا البنات يلعبوا فيه غميض البيض ويلعبوا فيه اللعاب، وما كنبغيش نهضر معاهم، كنخليهم يديروا هذاك الشيء اللي بغاو. بقوة ما كانت عندي البنية صغيرة رازان، وكنا كاريين في هذيك l'appartement، وكان عندي غير بيت، وكانت مسكينه كتلعب غير في هذاك البيت. المهم نعسو فيه وتلعب فيه، تاكل فيه، تفرج فيه وداك الشيء. صافي ما بقيتش كنقول لا حتى شي حاجة. المهم فين ما بغاو يلعبوا كنخليهم يلعبوا، كنقول الا ما قديتش نجمع هاد الساعة حتى لساعة اخرى، كنخليهم يلعبوا. صافي كان حالته داك المرح. مسحت داك البلاكار الصبابط راكم شفتو قاديتو، حيدت الطلامط باش نصبنهم، لويت هاد الزربيه حتى هي غنصبنها، وقفت النوامس بجوج، لا ديال بيت بنتي لا ديالي. صافي وقفتهم حيت غنهبط نعس في السفلي، ما غنبقاش نعس هنا حتى غتجي عكوزتي ان شاء الله، عاد غنحط كلشي، حيتاش ما يمكنليش انا غنعس في الفوقي وغنخلي السفلي خاوي، ولوستي كتنعس تما ومازال صغيرة عندها 15 عام، يعني ما يمكنش غنخليها تنعس بوحديتها. وكنقول لها يا جي طلعي تنعسي حدايا، كتقول لي لا، واش كتحشم ولا ما نعرف. صافي قال لي راجلي بما هي ما بغاتش تطلع تنعس هنايا ما غنبزوش عليها، حنا غنهبطوا لتما. وخصوصا عندي البنات الصغار مع مولفين امهم كيجلسوا غير تما. المهم كيبغيو ينعسوا تما، كيبغيو يجلسوا تما، غير اللعب اللي كيطلعوا يلعبوا الفوق، ولكن الماكلة والفراجه وفي التلفازه والنعاس كيبغيو ينعسوا تما. صافي وجلست معاهم تما. هنايا البنات راه جمعت هذاك درنا كاسكروط وبت جمعت هذاك المرح وطرفت حالتي وبدلت وجيت عاوتاني هنايا ندير العشاء. كما شفتوا هنا عندي la dinde شرملته خليته، شوفوا تبارك الله 20 درهم ديال la dinde شحال عطاني. عطاني بزاف. شرملته اختي، درت له شرموله ديال الحوت باش نختصر لك، درت له شرموله ديال الحوت وخليته اختي تما يشرب شرموله. هنايا عجنت العجينة ديال المسمن، دلكتها مزيان تطلقتها. غندير طاكوس بلدي. عمرك اختي سمعتي بهاد الطاكوس بلدي بالطريقة ديال المسمن؟ ويا جي اختي هاد النهار غتشوفيها معايا. دغيا صاغبتو، مع ما كانش عندي الخبز، ما عجنتش نهار الجمعه، ما كنعجنش صافي. وداك la dinde نيت صيفطو باش ندير به هذا الشعرية هكا ولا شي حاجة ب les pâtes هكا. كنت غنصاغبها، قلت غنصيفط على la dinde وغنخليه في العشيه، غنجيب غير شي حاجة هكا المقارونيه ولا شي حاجة هكا وغنصاغبها. ما كتبش وما صاغبتهاش. كانت جات عندي منار نيت، قالت لي اختي ديري لنا طاكوس. قلت لها ما عنديش الخبز ديالو. قالت لي ديري لنا غير بالطريقة ديال المسمن اللي درتي لنا ديك المرة، راه جا زوين. صافي وانا نصاغبو لهم. والله ما كما قلت لكم ما كنبغيش نخسر لهم خاطرهم. هما انا داك la dinde جبتو اما نصاغبو مع اندومي ولا نصاغبو مع المقارونيه ولا مع الفيس. هادشي علاش جبتو، قلت خليه حتى الليل ونشوف شنو ندير. ومنين قالت لي ما قديتش نرد على فوجها. صافي هانتوما عجينه مسمن عادية طلقتها ودرت فيها la sauce ديال طاكوس، درت جوج فرماجات حيت هما كيبغيو الفرماج فيه بزاف، ودرت اختي الفريت المايونيز وصافي. هانتيا بهاد الطريقة هذه راه جا غزال وجا بنين، ما تشبعيش منه اقسم بالله. لا كلاو جوج جوج لواحد وقالوا لي علاش ما درتيش بزاف، قلت لهم جوج جوج لواحد وما قدرتكمش ويلي. هو تبارك الله طاكوس كيبغي الفريت. قلت لهم نتوما خصني ميزانية معكم ديال الفريت. وقال لي لوسي انا نمشي نجيب بطاطا، انا نمشي نجيب بطاطا. قلت له لا خويا، انا ما بقاش جالسة مقابله المقله. صافي قلت لهم حتى المرة اخرى ان شاء الله. قالوا لي صافي. وانايا انت اختي كتشوفي. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. انا شاركت معكم هاد النهار ديالي، كنتمنى يعجبكم الفيديو. راه ما فيهش بزاف وما كنديرش فيديوهات طوال بزاف باش ما تملوش، وكنحاول نختصر، كنبقى نزرب عليكم باش ما تملوش الحاجة. انا يا اختي جبت الخباز ديالي، دهنته بشوية ديال الزبدة وغنبدا نحط اختي طاكوسات ديالي ولا خبيزات ولا ملوي معمر ولا فطائر ولا كل واحد شنو كيسميهم وشنو كيدير. المهم انايا سميتو الطاكوس البلدي، وهادشي اللي كاين البنات. ايوا اختي الا دخلتي حتى لهنا وجيتي حتى لهنا وسمعتي هاد الهضرة وعجباتك ديال هاد خيتي، ما تنسينيش اختي واحد ال like وواحد partage، طبيعة الحال فضلا وليس امرا، ما نفرضش عليك اختي شي حاجة. وصافي هانتي شوفي هذا هو الطاكوس ديالي اختي، ها هو كي جا. نتمنى يعجبكم. هانتي اختي وراه جا زوين وجا معلك بالفرماج. هانتي جا غزال والله الا جا غزال. وصافي البنات، عطيت اللوسي ولوسي حقهم، انا هبطت حقي انا وراجلي، حتى كان راجلي مازال ما جاش. بناتي درت لهم الرز بالحليب. شوفوا شحال التماره، حيت عندي رازان ما كتاكلياش هاد التخربيق هذا، كتبغي شي حاجة طبيعية، يا اما الخضرة يا اما الرز بالحليب، الشعرية بالحليب، هذاك الشيء اللي كتبغي. لي درت لها الرز بالحليب. الماس خلاص درت لها واحد معانا كلاتو. صافي هنايا باباهم جاب الليل، جاب لهم مسكين عارفهم كيبغيو المناضه، جاب لهم قرعه المناضه، جاب لهم الذرة، جاب لهم شيبس، جاب لهم جوج جوج من الحاجة. هاد الشيبس جاب جوج زايدين المنار. وصافي هو جاب لهم هذوك donuts وال gâteau. المهم قلت نشاركو معكم، كل خير في دارو وكل تبارك الله وغادي على قد جهدو. المهم حنا كنشاركو معكم غير النهيرات ديالنا وصافي. وصافي هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو يعجبكم من قلبي، وشكرا لكم كاملين البنات على التعاليق الزوينة ديالكم اي حاجة كتبتوها لي، اي حاجة اختي كتبتيها لي زوينة، شكرا لك والله يسهل عليك والله يعطيك ما تمنيتي ويخلي لك مولا دارك ووليداتك. وهذا هو الفيديو البنات، شكرا لكم. الفيديو الجاي ان شاء الله نتمنى نتلاقاكم بالف خير ان شاء الله.